كل شي فيديوهات بعمله انا بنزله على صفحتي هو لكل الناس، شو ما كان ديانتك، شو ما كان طائفتك، شو ما كان بتآمن، لكل الناس، بس المحترمين اللي بيعلقوا باحترام ومنطق. بدك تنتقد انتقد، ومنفسر لك كل شي على الحق والحقيقة كيف هي بتكون. بس تجي تشتم وتحط كلام طالع نازل وانت مش فهمان عن شو عم تحكي، هيدي اسمها قلة احترام وقلة ثقافة وقلة دين اللي انت متربي عليه. بس والباقي كل حدا محترم بيعلق من كل قلبه وحابب عن جد يفهم شي، أنا جاهز لفسركم كل شي بالكتاب المقدس، كل شي، بس أنتو لازم تستوعبوا التفسير اللي بيتفسر. بده يكون عندكم إيمان باتجاه الرب لحتى تفهموا هيدا التفسير، لأنه هيدا مش كتاب قراءة واحد يقعد يحفظها بصم، يحفظها هيك كله ويطلع يقولها. الكتاب المقدس أكبر بكتير من أنت متخيله، وفيه كتير معجزات وتعاليم للحق والحقيقة. كرمال هيك بدك تستوعب تفهم كل شيء، بدك تكون محترم بتعليقاتك، بال comments تبعولك، بكل شيء، لحتى فينا نفهمك قدر الاستطاع تتفهم انت شو هو الإيمان المسيحي. بحبكن كتير، إن شاء الله ما تشوفوا غير كل الخير بحياتكم. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد، آمين.